واش انا قلت الماتش مبيوع؟ ما قلتهاش نهائيا. القضاء تاخذ في كل الاجراءات القانونية بان تهجم عليا وعلى قلعه السراغنه وعلى السكان ديال مدينة قلعه السراغنه. الشكاية راهي توضعت، وانا تنستغنى رؤساء الجمعيات من مدينة القلعة السراغنه، وبهذا ان شاء الله نتمناو يكون اعتقال ديال هذاك السيد باش يكون عبره ويكون الحد من بحال هاد النماذج اللي تيخرجوا وتضربوا في بعض المناطق من المغرب. انا مراكشي، انا سرغيني، انا فاسي، انا مكناسي، انا صحراوي، انا بيضاوي، انا مغربي. هادشي اللي تاكد عليه صاحب الجلاله نصره الله وايده، اللي تيقول لك هو مستشار جماعي. كل الحقد وكل الكره جيتي انا راه ما غادي تصور ليا والو. انا جينا وكل من يمس بسمعتي فكاين القضاء. انا راه ما نسبك وليداتك، ما نتكرفس عليك، ما نقول فيك ذاك كلمة. واش كاين القانون؟ الحمد لله علينا جلاله الملك. بلا شي واحد لا اداك تتمشي للقانون. السيدة اداني وانا غادي نلتجئ للقانون، والقضاء فوق الجميع. الاب ديال عبد الاله كما.